ابني انا لسه عايش. مش معقول يا احمد، مش معقول اللي بنقوله ده. ابني عايش، عايز اشوفه. خدني له، عايز اشوفه يا احمد. شفتيه يا وردة؟ انت شفته؟ شفته فين؟ وكلمتيه؟ وكلمته؟ هو مين؟ هو مين يا احمد؟ أدهم يا وردة، أدهم. ابني بقى ادهم يمسكني. ابني بقى ادهم. مش معقول يا احمد. ايه يا وردة؟ هيقتلوه؟ لا مش هو، انا اللي هقتله بايدي. مسدس، انا هقتله بايدي.